مارتن الحديثي، ووصلت العيدية. مارتن الحديثي 100 يورو، يورو بحضن يورو، يورو بحضن يورو، يورو بطين يورو، باسم مارتن الحديثي. وسمعوا جورج منصور يابا، وبيوتنا كلها قصور، وابن عم اللح طبعا الاشور، حيوا الاشور الارثوذكس، يعني امريكا شيكاغو، باسم مارتن الحديثي، وعيديه باسم مصطفى الحجي، وخصنص وحصريا يبو اهل الكرم والجود، الاشور وبس. الله فوق والاشور جوه، الله فوق ومارتن الحديثي باسم مريم العذراء تحميك وتحفظك وتبعد عليك الشر والاشرار، ولمسه من لمسات الرب يسوع المسيح تعيش دنياتك، ويرحم ابوك ومكانه في السماء.